علاش يا حسن تموت خسارة؟ علاش يا حسن علاش؟ ناس الحومه كاع يحبوك، فرحهم. احبط يا حسن، راك تشوف مرا وراجل يستناو فيك يا حسن، احبط. ايه يا سميمنا ايه. عبد القادر محمد مكان وراني رايح. راك خارج. وين راني خارج؟ راك رايح الباب. لا ما نروحش مع البطيه. بعد هنايا. الو. صح وي. اسمعي يا بلا يا بلا. ايه انا ما قلتليش. ها ماندي حسن واش بيه بحالك بيبي؟ حسن وين راك؟ في تلمسان. ايه اهلي شيخ راني mission، بعثني المعلم ايه باش يشيلو الدوسان وكذا والهي. جيت اليوم ايه. الو كيفاش؟ ما تخافيش ما تخافيش غادي شيخ يا بينا يا ربي لو كان راكي معايا. واحد الحالة واحد البيت راني فيها تلفزيون و salle de bain والدنيا ايه. اسمع وما تنساش روحك في تلمسان. تخير منهم انا كاع مبقلات. ما تبس والو. ها غمض عينيك. غمض عينيك. هيا حل عينك. هيا واش تاكل؟ شادي مادي ما تمش بيدك. هيا هذا يا هاد الصغيور. خذ اللسان خذ اللسان خذ اللسان يا واحد. هذا هيا قرجومه قرجبها. بطاطا يا حسن. شو مرقه؟ بطاطا بطاطا بطاطا. تحب البطاطا؟ ها شغل اريد لا ماريل هذه يا جدك. ها البطاطا جابك ربي. والو خير ان شاء الله. جوهر واش كاين؟ لا لا ودوك هذاك العازب ما تقول له والو. واش من العازب؟ هذاك اللي طالع حابط بالفاليزه يا خويا حسن. شكون؟ ياسين ولا؟ ما على باليش اسمه. ساكن فوق منك. ايه واش بيه؟ يا خويا حسن ليل كامل وهما داخلين خارجين والموسيقى والهرج. واش تحب نقول لك؟ تعبي البارح تعرفي بلي l'anniversaire ديالو ما منعولوش، خليوه يقصر شوية ما عرضاتش. خويا حسن وهذا l'anniversaire عام كامل. يخليها يقول موسيقى مليحة تهدي الاعصاب واش تنقز دانك شطيح بدا مليحة انت ما تحبيش شطيح. علاش كاع يشطح؟ ماشي ما نحبش الموسيقى وما رانيش ضد الموسيقى يا خويا حسن. خلاص بصح على بالك انا نخدم مع دوك الناس من 12 الفوق يا خويا حسن. شكون هاد الناس؟ الجنون. جنون. سمحي لي احنا مكتفين. صح. ولا دار هكذاك الموسيقى وداك الزقا كامل كيهربوا الجنون وتخسر ليه التعزيمه يا خويا. ماشي حق عليه، يلعب لك بخبزتك. دوك يجي لهنا نسقي عليه وغدوه ان شاء الله تهدني، غدوه ان شاء الله نلعب له بخبزته انايا، نروح نشتكي به البيان فاكون ونخرجوه من هنايا هكذا. نوستالجيا. هاد الذيب على الرعيان جاب الكرشه والمكران.